مساء الخير. طبعا بعد ساعات قليلة على إعلان لجنة أو ما يسمى بلجنة التحقيق بجرائم الساحل السوري نتائجها بهذا المؤتمر الصحفي الكراكوزي اللي شفنا اليوم، بلشت العواجل على معرفات الرسمية لوزارة الداخلية ووزارة الدفاع ووزارة الإعلام في حكومة سلطة الأمر الواقع على وسائل التواصل الاجتماعي وعلى المواقع الرسمية أيضا، بالحديث عن لجنة تحقيق في انتهاكات السويداء. بكل صفاقة بكل وقاحة بيتم الإعلان عن لجنة جديدة للتحقيق في انتهاكات السويداء، ولسه الانتهاكات مستمرة من هدول نفسهم اللي عم يرعوا واللي عم يسهلوا واللي عم يساهموا بهي الانتهاكات. يعني اللي بيقرأ العواجل اليوم، وما بدي أسردها لأنه طويلة وسخيفة بصراحة، لكن في وراها رسالة معينة. اللي بيقرأ هي العواجل أو هي التصريحات بيشوف محاولة الإعفاء السلطوي من المسؤولية. يعني بيحاولوا يعفوا السلطة مسبقا من المسؤولية قبل حتى ما يبلش أي تحقيق بالموضوع. يعني عم يحاولوا ينفوا التبعية لهدول الموجودين بالسويداء، عم يحاولوا يوزعوا المسؤولية بشكل غامض، عم يحاولوا يروجوا لآليات إدانة شكلية بدون أدلة ملموسة أو شفافة. يعني هاي التصريحات عم تعتمد على نفي مباشر لانتماء المنتهكين لأي تشكيلات رسمية تابعة لوزارة الداخلية أو الدفاع، وهذا النفي طبعا ما قائم على أي أساس موضوعي أو تحقيق أو دليل أبدا. لسه اللجنة اللي عم يحكوا عنها ما بدأت. فهذا التناقض بيظهر بصراحة وجود نية مسبقة لتبرئة السلطة من نتائج التحقيق اللي ما بنعرف امتى رح تطلع إذا صارت. طبعا هو بشكل أو بآخر خطاب سياسي دفاعي أكثر ما بيان رسمي. يعني استخدموا توصيفات مثل مجموعة غير معروفة ترتدي الزي العسكري. يعني هذا مجموعة غير معروفة، هذا أسلوب صار كلاسيكي كتير بالتنصل من المسؤولية. يعني الزي الرسمي هذا ما بيتم ارتداؤه اعتباطا، يعني هذا امتياز تنظيمي، امتياز هيكلي. ما انشقت الأرض بالسويدة وطلع هذا المقاتل اللي لابس زي عسكري، هذا وصل للسويدة بشكل منظم، هذا تم التعامي عنه، تم تسهيل وصوله. فمجرد ارتداء هدول الزي العسكري بشير لصلة مباشرة أو غير مباشرة أو حتى تواطؤ ضمني من جهات داخل وزارة الدفاع أو وزارة الداخلية مع هدول. ثاني شيء، يعني لما بيتم الإعلان عن تشكيل لجنة تحقيق، هن عم يعلنوا هذا أو عم يعلنوا عن هاي اللجنة كوسيلة تهدئة، كمخدر، مو كأداة حقيقية للمحاسبة. اليوم كالعادة كاللجنة الأولى ما في أي معايير لاستقلالية اللجنة أو صلاحياتها أو خلفية أعضائها. طابع استعراضي بصراحة كان بيغلب على هاي التصريحات أكثر من الطابع الموضوعي، مو غريب عنه. كان في يعني تجاهل لحقوق الضحايا، تجاهل لطبيعة الانتهاكات. مجرد التصريح بأنه سنتخذ أقصى العقوبات، سنشكل لجنة سا حكي فاضي. وبيرجعوا بعدين بيقولوا لك أنه أو بيلقوا اللوم على مجموعات مناطقية. طبعا القصد هون العشائر، لكن هن بيستخدموا مصطلح المجموعات المناطقية، وهي أداة أو مصطلح خطابي بصراحة لإزالة المسؤولية عن الدولة. وهيك عم يحولوا الانتهاكات المنظمة لحالة فوضى أهلية أو فوضى عشائرية، بدلا ما يكون في مساءلة أمنية. يعني هذه الطريقة عم تشيل الطابع المنظم عن الجريمة، وعم ترجع تنتج لنا منطق جديد للإفلات من العقاب. تصريحات وزارة الداخلية والدفاع بصراحة هي خطاب سلطوي مأزوم مريض، عم يحاول يتبرأ من الانتهاكات
عن طريق نفي الصلة أو نفي العلاقة وتعميم المسؤولية بشكل جدا فضفاض على أطراف كتيرة، وكل هاي الأطراف عم يوصفوها بأنها خارجة عن سلطة الدولة أو مجهولة. يعني عدم الاعتراف بأي تقصير بيخلي هاي التصريحات لا أخلاقية لا قانونية، وبتساهم طبعا باستمرار هاي الانتهاكات. لما بتحكي إنه بدي أحقق بالموضوع وبتلقي اللوم على عشائر أو مجموعات مناطقية، لازم نسأل سؤال: هاي المجموعات المناطقية إذا خلينا نسميها هيك أو العشائر كيف وصلت للسويداء؟ طالما أنت عم تلومها اليوم بالانتهاكات اللي عم تصير، كيف وصلت للسويداء؟ هدول مو واحد ولا اثنين ولا 10 ولا 100 ولا حتى 1000. شو طبيعة سلاحهم؟ من وين سلاحهم؟ لما بتحكي عن السلاح خارج سيطرة الدولة، ليش عم تركز بس على السلاح داخل السويداء؟ هدول شو؟ طالما أنت باعترافك مجموعات غير تابعة للدولة، هدول شو؟ باعتراف اللجنة نفسها اللي طلعت اليوم بالمؤتمر الصحفي وحكت أكثر من 200 ألف مقاتل توجهوا للساحل السوري بآذار بشكل غير منظم. 200 ألف مقاتل توجهوا بشكل غير منظم للساحل السوري. متخيلين رقم 200 ألف مقاتل؟ يعني هذا عدد بفوق تعداد عدد من الجيوش بالمنطقة، ببعض دول المنطقة حتى نكون دقيقين. 200 ألف مقاتل بيروحوا على الساحل بشكل غير منظم، بيعملوا اللي عملوه وبيطلعوا بيرجعوا، والدولة عم تتفرج يعني. ونفس الشيء صار بالسويداء، وصلوا للسويداء هدول. إذا فعلا أنت يا سلطة مانك راضيانة عن تصرفات هدول، ليش سمحتي لهم يوصلوا على السويداء؟ علما انه هي كلها كذبة كبيرة، يعني ما بدي ارجع اطرح الاسئلة لانه كلنا بنعرف انه هدول كانوا غطاء استخدمته سلطة الجولاني لتنفيذ مآربها داخل السويداء. اللي عم يصير بالسويداء اليوم هو نموذج جديد للإفلات من العقاب بشكل أو بآخر، للأسف في غياب للمنظمات الحقوقية الدولية الحيادية الأممية، سواء من الاتحاد الأوروبي أو من بعض الدول الفاعلة في انحياز سياسي لحد اليوم من دول إلى جانب هي الحكومة. لكن يعني هذا برأيي ما رح يقود لأي شيء. الانتهاكات مستمرة. اليوم كلياتنا شفنا هذا الفيديو للشخص اللي تم قتله على يد مجموعة من البربر الهمج بعد ما تم سؤاله: أنت شو؟ أنت مسلم ولا درزي؟ سؤال كريه جدا. أولا عم ينفي صفة الإسلام عن الدروز، ثانيا عم يقتله بناء على دينه، وهذا بيرجع بينفي الكذبة الكبيرة اللي حكتها اليوم لجنة التحقيق انه القتل كان على اساس الانتقام وليس على اساس ايديولوجي. هدول مجموعات طائفية مريضة نفسيا فايتين يقتلوا باسم الدين، كله صار واضح اليوم. بيسألوا انت مسلم ولا درزي؟ بيقول له انا سوري. بيرجع بيقول له شو يعني سوري؟ انت مسلم ولا درزي؟ يعني ما همه انه هو سوري، همه شو دينه. لما بيحكي له أنا درزي بتم تصفيته مثل ما تم تصفية كتيرين بالسويداء. كل من سقط اليوم في السويداء من المدنيين والشهداء، وبرجع بأكد شهداء لأنه كتيرين منكم ما بيعتبروهم شهداء لأنه محتكرين هاي التسمية للون معين أو لطائفة معينة، لكن هن شهداء شئتم أم أبيتم غصبا عنكم. هدول شهداء الوطن، ما نون شهداء الجهاد، هدول شهداء الوطن. مدنيين سقطوا في السويداء. كل من سقط من المدنيين داخل السويداء وخارج السويداء، سواء من أهالي المدينة سواء من البدو، كل مدني سقط في السويداء، كل من حمل السلاح يدافع عن أرضه عن عيلته، هذا شهيد. والملام هو دائما المعتدي، وكلنا بنعرف مين اعتدى. فما بدنا نلف وندور ونرجع نلعب بالحقائق. يعطيكم العافية.